نفذت القوات المسلحة اليمنية بالتوكل على الله وبعون الله وبسم الله عملية استهداف قاعدة نفاتيم الجوية بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2. وحققت هذه العملية هدفها بنجاح بفضل الله. إن القوات المسلحة اليمنية ستوسع من دائرة الأهداف في فلسطين المحتلة خلال الساعات والأيام المقبلة ما لم يتوقف العدوان على غزة. نقدم أيضا من جديد التحذير للأمريكي أن استمراره في عدوانه على بلدنا إسنادا منه للعدو الإسرائيلي إنما يدفع بنا إلى مواجهة تصعيده بخيارات تصعيدية إضافية. نحن نواجه الآن عدوانه بالاستهداف لحاملة طائراته، بالاستهداف لبوارجه وقطعه الحربية في البحر، ولكن حينما يستمر في عدوانه لدينا خيارات تصعيدية أكبر من ذلك وأكثر إيلاما له. يا مرحبا، كيف حالك؟ كنت النيران هنا تشتعل